جمعة مباركة عليكم حبايب قلبي وعلينا وعلى الجميع. تعالوا نسوي أطيب ملفوف لحار. هنا تمن وفلفل أسود وملح وثوم مطحون وشبنت، وهنا ضفت البصل، وبعدها راح أضيف ملعقة معجون، وهنا عندي لحم مقطع وسلكته وحمسته وضفته فوق المكونات، خلطهم كل زين. وبعدها هنا عندي النهانة أسلكها، وبعدها الحشو. هنا عندي كنت قطع بطيخة مخلية بالجدر ويا زيت. هنا شوفوا راح أبدي ألف اللهانة، نقسم ورقة اللهانة نصين، شوفوا كنت عندي هنا، وهنا أبدي أصفطهم بالجدر، وبعدها أسوي الصوص، ملعقة معجون وملح، وبعدها أضيف مي، أخلطهم كل زين وأضيفها على اللهان، وخليهم الطباخ على نار كلش ناصية، وبعدين أعليهم بعدين للتهدير. وهنا شوفوا بعد ما نشف الصوص راح أنصي الطباخ كل زين. وهنا استوت عندي، وعلينا عليكم ألف عافية. لا تنسونا بال like والاشتراك وال comment الحلو. انتظروني بمقطع ثاني ووصفة جديدة، وأنصحكم تجربوها، كانت وصفة كلش طيبة ولذيذة.